حاجه بالبطاطا نقي. نقي حتى حنا جينا تنقي. خلاص. بيبان مستحيل. هذا ما تخدموا بهم هذا هنايا. ها؟ هذا ما نديروا بهم والو حنا. والو. سلام، نشوفوا هنايا من فضلك، اسمح لي. دخلنا هذه دخلنا. هذا هنا تحضروا ديروا les crèmes الحلويات تاعكم. والله حتى والو تما. بصح الحاله كارثه، تقدر حتى الطوارئ يدخلوا لهنايا. لا لا والو. ها روح شوف خويا، ها شوف الحاله كيف دايره، شوف الحاله كامله وسخه. تنظف خويا، التحضير راهي بزاف مغبره ولازم تتنقى. شوف من ناحيه النظافه، انا نلاحظوا من ناحيه النظافه راهي. حل حل. هذه من فضلك. تحت تحت. اروح افتح لي هذه. وهذه وهذا أشياء تابع. قديمة. لا لا، وهذا تابع طاولة التحضير. وجود صراصير. تابع طاولة التحضير. هذه كلها، اسمحوا لي نهضر، هذه كلها خردوات يلا. معليش قديمه خويا، معليش قديمه، بصح هذه تسحب من هنا. هنا وين كاين الخردوات يكثر الصراصير، القوارض، تتلف الماده الغذائيه. هذه طاولة التحضير، تقوم بتحضير الحلويات. وهذه واش تابعة طاولة التحضير. هذا ها شوف شوف حواف. نعتبروا بوابه كتراكم الاوساخ والانعدام عمليه تنظيف والتطهير، ما كاش هناك مده طويله لم يقوم بتنظيفه. تنظيف، نعم. وهذا ما يؤدي الى تلويث المواد الغذائيه. شيكولا ما فيها يخدم بها شيكولا هذه. فيها ولا في كل هذا. وانت تهضر.